الصغر بزوز بعاد. ما نتفاهموش اما نحبوا بعضنا برشا، عرفت؟ نحبها ما نجمش نستغنى عليها. امي هاي رايده تو معايا، ترش عليها غدوه تقوم كيفاه، غدوه تتعارك. امي يا حن، حتى بابا ماهوش خايب، يا بابا والله لك خايب، اما امي اقرب، فهمت؟ خاطر الكورة انا وياه ما نتفاهموش، انا مكشخه وهو يحب l'Étoile، وكيف بعضنا راهو نحن، هو ما يعرفش يعبر وانا ما نعرفش نعبر، وامي تعيط وهي ماشية. امك تعيط اش حابة تقول لها؟ نقصي من العياط راكي فضحتينا، الجيران الكل تتفرج. عسلامة. مرحبا. ça va؟ الحمد لله، انت ça va؟ شكون اللي معاك؟ امي. شنو علاقتك بها؟ والله حب واخوه وصحاب. عارك. علاش باش نقول؟ قالت حب، قلت نحبوا بعضنا ونتعاركوا. اقرب زوز بعاد. كيفاش؟ اقرب زوز بعاد. كيفاش هذايا؟ ما نتفاهموش اما نحبوا بعضنا برشا، عرفت؟ عكس بعضنا في الطبيعة، مع اني نشبه لها برشا. اكل نعيطوا بياسر ما نسمعوش بعضنا، اما نحبها ما نجمش نستغنى عليها. امي ما نلقاهاش، هي ما ندخلش الجنة، يلزمني وانا نعمل معاها الباهي. عندك هي كهو؟ عندي واحدة اخرى صغيرة، اما نحسها هي كأني الكبيرة وهي اللي مسيطرة. اي انا مسيطرة. اختي ما تخافش منها، تخاف مني انا. تخاف من اختها الكبيرة، خاطر هي مدلة اختي برشا، ونحن عكس بعضنا. امي تحب اختي برشا وانا نحب بابا برشا. كل واحد تو فاقت تحبني انا اكثر من بابا. لا والله نحب هاو بابا باش يغير. لا نحب بابا، نحب بابا برشا، نحب امي، اما ديما نميل لبابا اكثر من امي. هاي تو هاي رايده تو معايا، ترش عليها غدوه تقوم كيفاه، غدوه تتعارك. بابا باش يغير. لا يعرفني نحبها، يعرفني نحبه زايدة. لازم تشبه لامك ولا لبوك؟ بابا. ما شاء الله ما احلاك. عايشك. بابا كل شيء بابا، ثم بوك شم العينين بابا. بدني جيت لامي، جيت سمينه. جيت لامي سمينه. شنو هي علاقتك؟ والله ça va. امي يا حن، حتى بابا ماهوش خايب، يا بابا والله لك خايب، اما امي اقرب، فهمت؟ بحكم بابا يخدم نهار كامل وماهوش من النوع اللي يقعد ويحكي معاك. امي ليه؟ امي حتى تبدا مخده مقلوبة تحكي لك موجع عليها، فهمت؟ علاش المخدة مقلوبة؟ وكان جيت انا لميتها ما تقلبتش، فهمت؟ امي اقرب. شنو تحب تقولها امك وبوك قبل عيد الحب؟ على فكرة اليوم عيد ميلاد بابا. نحب نقول له راني نحبك برشا. ما هو متغشى عليا خاطر الكورة انا وياه ما نتفاهموش، انا مكشخه وهو يحب l'Étoile، وديما فما العارك بيناتنا، وهو يخاف عليا، اما يلزمو يفهم غرامي شوية. نحب نقول له ان شاء الله كل عام هو حي بخير، وراني نحبك برشا، وراو الحب فعل مش كلام، راني نعبر لك معناها بفعلي اكثر من اللي نعبر لك بالكلام. وكيف بعضنا راهو نحن، هو ما يعرفش يعبر وانا ما نعرفش نعبر، وامي تعيط وهي ماشية. امك تعيط اش حابة تقول لها؟ نقصي من العياط راكي فضحتينا، الجيران الكل تتفرج. راكي فضحتينا، جيراننا يعرفونا. امي حنينه برشا وقلبها باهي ورجله، امي تنحي من روحها وتعطينا. بالرسمي تحرم روحها في برشا حاجات. المهم هاي كده بديت تمسح حسبت تشبكي. ان شاء الله ربي يعطيها الوقت الطيب هي وبابا، وربي يفضلهم لينا. والله بلا امك وابوك راك تعيش ظلمه وخايبه، خايبة العيشة بلاش امي وبابا والله، حتى لو هما بعاد ولا دموعك تحسهم. اغلى ما عندي، خاطر كل شيء تتعوض، الفلوس البدن كل شيء يتعوض، امك وابوك لا جملة زايدة. وحتى خواتي ما يتعوضوش، عندي خو في ساو باولو عندي 4 سنين تو ما ريتوش. ان شاء الله يجيبوا على خير. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. حابة تقول له بالتوائل خويا خرجني معاك برسمك، خرجني معاك ما يسالش. ان شاء الله ربي يجيبوا على خير. عرفت عشنا مع بعضنا وخويت في ليلة ونهار، قال لا انا سايب باش نخرج، عرفت ما خديتش الفرصة حتى باش نقعد ونحكي اما مستقبله هو كمستقبله لازمك تضحي بيه. ان شاء الله ربي يجيبه على خير. عايشه اختي، عايشه عايشك يا مدام. اش فيك تبكي انت؟ والله اسكتي علي. اش فيك وليت تبكي؟ وحشت ولدك. ايش اقول له message؟ ميسالش اجا وصل. ايجا كلميه بركة. اجا وصلوا message. بصح فكرت مدام اجا ميسالش قول له كلمة. تو كان فيه على ال message. فكرت. ان شاء الله ربي يفضل عمرك يا مدام.